السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. عسلامة ومرحبا بكم الناس الكل. اليوم إن شاء الله حابة نتقسم معاكم جولة خفيفة باش نمشي فيها كارفور. وقبل ما نمشي لكارفور حابة نوريكم المناظر الطبيعية الخلابة هذه والجمال متاعها ما شاء الله. أنا هوني ماشية بالبلدة متاعي اللي نسكن فيها، تقريبا تبعد 20 كيلومتر على المحلات التجارية الكبيرة، وهوني أنا ماشية لكارفور. هو لا محالة حاليا فما حجر صحي نصفي، يعني غير كامل وغير شامل. فما الحاجات الضرورية برك محلولة والباقي كله ماهوش محلول. تشوفوا كي ندخل بعد الكارفور نوريكم اللي فما أماكن ماهيش متاحة للناس الكل مسكرين عليها، والأماكن المتاحة وتنجم تقضي منها الحاجات الضرورية محلولة للناس الكل. وكما تعرفوا تو البلدان الغير عربية المسلمة تحتفل بعيد الميلاد متاعهم قريبا، أو كيجيبوا مش فما حاجات جديدة والحاجات الموجودة. فرنسا معروفة بلي شوكولا، وهاكا باش نوريكم مش فما عندهم جديد شوكولا، ومنها جولة أنا خفيفة معاكم ونوريكم مش فما. وإن شاء الله تعجبكم الجولة وإن شاء الله يعجبكم الفيديو. ما تنسونيش في لايك وتعليق وتفرجوا الفيديو للآخر، ومرحبا بكم الناس الكل.